السلام عليكم اصدقائي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعنا ليكم تاني علشان نكمل قصتنا. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناه. وقفنا في الحلقه اللي فاتت لما كان هاون ووري قاعدين على الترابيزه ويحطوا القوانين، وهاون كان بيقول لوري انه بقى اعزب ومش من حقها انها تتدخل في حياته العاطفيه، وانه حر يجيب بنات الشقه ولا لا. وبترد عليه ولو وبتقوله انت صح، احنا الاتنين بقينا سنجل، بس خليك فاكر انك لازم انت كمان تلتزم بالقانون ده. وبتسيبه وبتخش اوضتها، وطبعا بترزع الباب في وشه وبتنام على السرير وبتغمض عينيها وبتبدأ تتكلم مع نفسها. هو حقيقي ممكن يكون بيفكر كده، هو ممكن يكون بيفكر يقابل بنات غيري، ممكن ليه؟ على العموم احنا كده كده انفصلنا. وبتكمل كلام مع نفسها. اجمدي يا وري، انت لازم تبطلي تفكري فيه وتفضل كده لحد ما بتروح في النوم. وبتصحى الصبح كلها نشاط وحيويه وبتروح الشغل، واول ما بتوصل بتقابل لست مديحه المديره، وطبعا بتزعق بصوت عالي وانزلي تحت هاتي كل العينات. ترجع وري تقعد على مكتبها وبتكلم نفسها، ايه الشركه دي؟ ايه الشركه دي؟ استغلنا علشان انا لسه تحت التدريب. وبتفوق على صوت الاستاذه مديحه المديره وهي بتقول محدش اتاخر على العشاء النهارده، في عشاء عمل. طب ما شركه رايقه اهي وبتعشي الناس. وورد ما عجبهاش العجب. وبنيجي بالليل ووري قاعده مع اصدقاء العمل على ترابيزه العشاء وبتقول لهم انا كان نفسي اروح انام، بلا عشا بلا كلام فاضي. هتفضل تتكلم مديحه واحنا نسقف وخلاص. وبيطلع من وسط اللي قاعدين شاب روش وعسليه كده وبيقول لها انت شكلك متضايقه قوي من العشاء بتاع الشركه دي، بس للاسف مش هتقدري تمشي غير لما يخلص. فبتبتسم وري وتقول له لا لا عادي. وبتقول في نفسها مين ده؟ ويقرب منها الشاب ده وبيديها مشروب ويقول لها اتفضل، انا اسمي سوهوي وانا بتدرب في فريق الشركه الجديده، وانت اسمك وري وبتتدربي في فريق تاني. تسكت وري وبتقول له انت عرفتي اسمي ازاي؟ بيرد عليها سوهوي وبيقول لها احنا اتقابلنا قبل كده في اجتماع، انت مش فاكراني ولا ايه؟ ويهزر كده وبيقول لها هو انا مش كاريزما وليه حضور للدرجه دي؟ وتنط في الكلام واحده من الفريق وبتقول لهم لو ما كنتش انت اللي كاريزما هيكون مين يعني يا سو؟ وتوجه كلامها لوري وبتقول لها ده اشهر واحد في فريق المدربين، وبصراحه الواد ده مز وعريض المنكبين واي واحده تتمنى تتكلم معاه. سو وشه بيحمر وبيتكسف ويبدا يقطع في الكلام. وبيروحوا كلهم يقعدوا على الترابيزه وبيتكلموا. تكلم البنت اللي معاهم تاني وتوجه كلامها لوري وبتقول لها انت مرتبطه؟ بتتوتر وري وبعدين بتقول لها احنا انفصلنا من فتره قصيره. ترد عليها البنت وبتقول لها ده مين ده اللي ما بيشوفش علشان يسيب واحده زيك بالجمال ده يا قمر؟ انت يا قمر. بيخش الواد سو في وسط الكلام وبيقول لوري انت اكيد بتمر بفتره صعبه جدا وانا شايف في عينيك الحزن والكلام ده كله. بتضحك له وري بابتسامه بسيطه كده وبتقول له لا لا عادي كله تمام، انا مش اول ولا اخر واحده تنفصل. بيرد عليها سو بيقول لها تمام، انا اهم حاجه عندي انك تكوني بخير. وقام مديها كمان كاس من البيره. وري شربت لحد ما راحت منها خالص. ومره واحده كده بدات تتكلم بصوت عالي وتقول احنا بقالنا فتره بسيطه جدا، وهو بدا يدور على واحده تانية. بترد عليها البت اللي معاهم حتى انا صاحبي بعد اسبوع واحد من انفصالنا كان مع واحده تانية ووجعني اول حيوان، مين اللي لولا الحيوان؟ بترد عليها وري اسبوع واحد ايه ده حيوان بجد وما عندوش مشاعر. وبتخلص السهره وبيخرجوا بره وكل واحد بيشوف هو رايح فين. وبتقف وري مع سو وبتكلمه. وري بتقول لسو انا اهتميت بيك كتير جدا، وهو كان بيقابل الحب والاهتمام بكل برود وعدم اهتمام. وبتبص لسو وتقول له هو انتم كده الرجاله من الطبيعي بتنسوا بالسرعه دي؟ وبتعلي صوتها وبتقول له رد عليا جاوبني، انتم كلكم كده؟ قولي انت بتاخد وقت قد ايه عشان تنسى؟ بيرد عليها سو بهدوء ويقول لها حوالي سنه. بيتعصب وري وبتقول له انتوا كلكم كده، انتم زي بعض بالظبط. وبتكمل كلامها وبتقول له وهي سكرانه خالص انت عارف انا هصاحب كل يوم واحد واسيبهم واروح ارتبط بواحد غني واكمل حياتي معاه. وبيجي يهون في الشقه لوحده وبيبص على الساعه، وبيبص في الساعة وبيكون الوقت متأخر جدا. وبيقول هي وري ما جاتش لحد دلوقتي ليه؟ وبنروح لوري اللي بتكون نايمة على السرير وبتصحى تقول انا عطشانة وبتبص حواليها وتقول ايه المكان ده؟ ايه المكان ده؟ تلفزيون وتلاجة صغيرة وورق حائط. وبتلاقي نفسها من غير هدوم وبتقول لنفسها انا بعمل ايه هنا؟ ومين اللي كان معايا؟ وبتسمع صوته وهو بيقول لها انا هنا. وبتقول وري ما تقولش هو انا كمان مع راجل؟ وبتتلفت حواليها وتقول فين هدومي فين هدومي؟ ويخش عليها سو بيقول لها اخيرا صحيتي. وبترد وري وهي مستغربه وبتقول لسو انت بتعمل ايه هنا وايه اللي حصل؟ بيرد عليها سو ويقول لها انت مش فاكره ايه اللي حصل امبارح؟ انت كنت هايله. بترد عليه وري وهي مندهشه هايله؟ هو ايه اللي كان هايل بالظبط؟ وبتسرح بخيالها كده وبتقول له اوعى يكون، وحتى لو كنت سكرانه انا مش من البنات اللي في بالك. وبتبص على ايده وبتشوفه ماسك هدومها وبتساله هي دي هدومي؟
انت ماسكها ليه؟ انت شخص غريب. بيرد عليها سو بهدوء وبيقول لها اهدي بس، انت بهدلتيها من كتر الشرب وانا بغسلها لك. وتبص على الهدوم وفعلا بيكون كلام سو صح. وبيبدا سو يرجع بالذاكره ويحاول يفكر وري باللي حصل امبارح ويحكي ليها. وبترجع وري بالذاكره لورا شويه وبتبدا تفتكر بعض اللي حصل امبارح، وهي عماله تشرب كتير وخرجت من المكان اللي كانوا سهرانين فيه وعماله تزعق في الشارع وتغني. وسو ساندها علشان ما تقعش. وبعد وركبت وسو ركب معاها وبيقول لها انت ساكنه فين علشان اوصلك. وهي مطلعه راسها من شباك التاكسي وعماله تغني وسيبني احلم سيبني وانا الهوا هوايا. وبعدين سو بيوقف التاكسي وبينزلوا منه وبيحاول سو ياخد من وري الشنطه بتاعتها علشان يطلع التليفون يشوف رقم اي حد تبعها يكلمه. وري بتنتش منه الشنطه وبتديله بالبوكس وبتقول سيب شنطتي يا حرامي، وكانت هتلم عليه الناس. سو بيقول لها طب اهدي. سو بيقول لها طب حتى قولي لي عنوانك، ولكن مفيش فايدة. وسو ما بقاش عارف يعمل ايه في الموقف ده فبيضطر ياخدها معاه البيت. وبيقول لها افتكرت كل حاجة دلوقتي. بترد وري عليه وهي محرجة جدا وبتقول له انا اسفة انا متشكرة جدا. فسو بيقول لها مفيش مشكلة ممكن تسيبي هدومك بقى علشان نغسلها. بتديله هدومها وبتقول له اتفضل، وهي وشها في الارض ومحرجة من نفسها جدا. وبعد ما بتنشف الهدوم بتلبس وري وبتنزل هي وسو من السكن. وسو بيقول لها ايه رايك اعزمك على الفطار، انت اكيد جعانه ولازم تاكلي. ولكن وري بترد عليه وتقول له شكرا انا بجد ماليش نفس خالص، كنت روح انت تفطر وانا هرجع البيت. سو بيرد عليه لا انت لازم تاكلي اي حاجه علشان تفوقي وتبقي كويسه. ولكن وري بتصمم على رايه وبتمشي وبتقول له خلي بالك من نفسك. وبنيجي في الشقه وهو بيفتح باب الاوضه بتاعت وري بالراحه وبيبص يشوفها جت ولا لا، وبيقول لنفسه هي ازاي ما جاتش لحد دلوقتي. وبنسمع صوت رنه موبايل هون وبيكون صديقه من الفرقه بيرن عليه. وبيرد هون عليه ويقول له خير في ايه على الصبح. بيرد عليه صاحبه انا قابلت صاحبه المكان اللي في الفرقه بتتدرب فيه وبتقول لو ما دفعش الايجار هتطردنا بره. بيرد هون عليه احنا لازم نكلمها ونحاول نقنعها تستحملنا شويه. بيرد عليه صاحبه مش هتوافق، احنا بقالنا اكتر من شهر ما دفعناش وكمان هتهددنا انها هتقطع علينا الكهرباء، هنعمل ايه؟ بيرد عليه هون ما تقلقش انا هتصرف، كملوا انتوا تدريب بس وخير ان شاء الله. وبيقفل هون المكالمة وبيتكلم نفسه وانا هجيب فلوس منين وانا لازم ادور على اي شغل بعد الظهر اما اروح اشوف اي حاجة كلها وبعدين ربنا يفرجها. وبيخش هون المطبخ وبيفتح الحلة بيلاقيها فاضية وبيحاول يشوف اي حاجة ياكلها، بيلاقي شوية رز بيقول اطبخهم وخلاص، بيلاقي الغاز فاضي وبيسمع صوت باب الشقة وهو بيتفتح وبيعرف ان وري جت وبيخرج ليها هون وبيقول لها الحمد لله على السلامة يا هانم، كنت بايتة فين؟ وبال وشك اصفر كده ونفسك مقطوع وهدومك متبهدلة. بترد عليه وري انت مالك كنت زي ما كنت. بيرد عليها هون اوعوا تقولي لي انك كنت بايته مع واحد صاحبك. بترد عليه وري بصوت عالي انت بتقول ايه يا مجنون. بيرد عليها هون انت مش طبيعيه وكمان باين عليكي انك بتكدبي، انت اكيد كنت مع حد. بترد عليه وري بعصبيه كنت مع راجل، كنت مع راجل، هتعمل ايه بقى؟ وبعدين كل اللي احنا فيه ده بسببك انت. وبتسيب وري وبتخش اوضتها وبتقفل الباب وبتقعد ورا الباب وبتبدا تكلم نفسها هو انا ازاي هروح الشغل واقابل سو بعد اللي حصل ده وانا اصلا مش كده؟ يا ترى سو شايفني ازاي دلوقتي؟ اكيد فاكر اني واحده مش كويسه. وبتفضل كده لحد ما بتروح في النوم. وبنيجي وهون قاعد ياكل بره على الترابيزه وبيقول لنفسه هو انا مضايق نفسي ليه؟ انا كمان لازم اشوف نفسي واتعرف على واحده جديده. وبيسكت اللحظة وبيكمل بس يا ترى مين الراجل اللي وري كانت معاه امبارح؟ مين الراجل اللي بسرعة كده وري تثق فيه وتقضي امبارح معاه؟ وبيخلص اكله وبيقوم يخرج من البيت وبيروح على السايبر اللي جنب البيت وبيفتح جهاز الكمبيوتر وبيبدأ يبحث في المواقع عن عمل. وبيرجع يفتكر كلام وري وهي بتقوله انها كانت امبارح مع راجل، هتعمل ايه يعني؟ وبعدين بيقول لنفسه مش وقت التفكير في الكلام ده دلوقتي، اهم حاجه ان الاقي شغل، انا عليا فلوس كتير ولازم اركز في الفتره دي. وبيقدم السي في بتاعه في اكتر من شركه وبيخرج يلف على المحلات اللي في المنطقه يسالهم عن شغل. وبيشوف محل معلق ورقه مكتوب فيها مطلوب شباب وبنات للعمل، وبيدخل يقابل صاحب المكان ويساله كام الراتب ويقول له 17 جنيه في الساعه. وبيرد عليه هون والراتب ده هيكفي اكل ولا شرب ولا ايه بالظبط؟ بيرد عليه صاحب المكان ده اللي موجود عندنا. وبيخرج هون وبيقول لنفسه مش مشكله الفتره دي صعبه، اي فلوس وخلاص، المهم ان اسدد ديون. وبنرجع تاني لوري اللي بتقوم تفوق وتاخد دش وتلبس وتنزل جري تروح الشغل وهي بتقول لنفسها الحمد لله انا بدات افوق من الشرب بتاعي امبارح، انا مش ممكن اشرب تاني ابدا. واول ما بتصل عند باب الشركه بتقابل زميلتها في الشغل اللي كانت معاها امبارح وبتقول لها صاحبتها مين؟ وري صباح الخير. بترد وري عليها بابتسامه صباح الخير. بترد عليها صاحبتها وصلت البيت امبارح بخير ولا عملت ايه؟ انت كنت شاربه كتير امبارح بوظت الدنيا، وعملت ايه مع سو؟
رحت على البيت على طول وبتضحك بصوت عالي ولا رحت حته تانية؟ تتوتر وري جدا وبتقول لها حته تانية ايه، انا مشيت على البيت على طول. انت اتوترت ليه كده؟ انت كده هتخلينا نشك ان حصل حاجه بينكم. وبتشوف سو وهو جاي من بعيد وبتشاور له وبتنادي عليه، واول ما بتشوفه وري بتتوتر وبتقول يا ارض انشقي وبلعيني. وبيروح سو ليهم وبيقرب وبيقول لهم صباح الخير، وبيبص لوري وبيبتسم وبيقول لها ازيك عامله ايه. بتتوتر وري وبتمشي بسرعه، انا لازم اروح الحمام دلوقتي. تخش الحمام وبتقفل عن نفسها وتبدا تكلم نفسها اكيد بيتكلموا عليا دلوقتي. وبتسكت اللحظه وبترجع تكمل كلامها انا كده كده في قسم وهو في قسم، وكل ما اشوفه ههرب منه باي حاجه وخلاص. وبتخرج وري من الحمام وبتروح تركب الاسانسير، وهي في الاسانسير بتلاقي سو جاي بيجري من بعيد وبيقول لها استني يا وري، ولكن وري بتقفل الباب بسرعه وبيطلع الاسانسير. وبتخرج وتروح البوفيه تعمل كوبايه قهوه علشان تفوق، فبتلاقي سو داخل عليها وبيقول لها ايه ده وري، كويس نشرب قهوه مع بعض. فبتلاقي سو داخل عليها وبيقول لها انت قاعده لوحدك، ممكن اقعد اكل معاكي؟ فبتقوم وري بسرعه وتقول له لا انا خلصت اكل، وبتسيبه وبتمشي بسرعه. سو بيبص لها ومستغرب ويقول مالها دي، ايه اللي جرالها؟ بتروح وري تقعد على مكتبها وبتقول لنفسها انا هفضل كده اخلع منه لحد ما يزهق منه وينساني. وبتجيلها صاحبتها وبتقول لها ممكن تخلصي لي الشغل ده ضروري؟ ترد عليها وري وتقول لها اكيد ثواني وبيكون خلصان. وبتسيبها صاحبتها وبتخرج، وهي على الباب بتقابل سو ويقول لها سو هي وري موجودة على مكتبها؟ فبترد عليه وبتقول له موجودة جوه، هو انت عاوز منها ايه؟ وبتكون وري سمعت صوت سو، واول ما بتسمع صوته بتنزل تحت المكتب بسرعة. وبنرجع تاني لسو وبيرد عليها وبيقول لها ابدا انا كنت عاوز اسألها على حاجة في الشغل. وبيدخلوا المكتب وبيقول لها هي راحت فين، انت مش قلتيلي؟ وبيقول لها هي راحت فين، انت مش بتقولي انها موجودة؟ فبترد عليه والله كانت موجودة هنا دلوقتي، انا مش عارفة هي اختفت ازاي. وبتسيبه وتمشي، وبيفكر سو مادام ما خرجتش يبقى اكيد مستخبية هنا. وبيروح يبص تحت المكتب بيلاقي وري قاعدة، واول ما بتشوفه بتتفاجئ وبتقول له يا لهوي انت عاوز ايه؟ بيقول لها انا محتاجه اتكلم معاكي شويه. وتقول له خلاص نتقابل في البريك بتاع الشغل، ممكن بقى تسيبني اخلص شغلي؟ وبيقول لها سو اكيد طبعا، وبيسيبها وبيمشي. وبنرجع لهون اللي استلم الشغل خلاص بقى، وهو واقف على الكاشير وبيتخانق مع العميل ويقول له يا فندم مادام حسابك اقل من 1000 جنيه ما ينفعش تدفع كارد، لازم تدفع نقدي. وبيرد عليه العميل مفيش الكلام ده، اتصرف انت. فبياخد منه الكارت وبيحاسب وبيسيبه العميل وبيمشي. هون بيكلم نفسه انا زهقت من الشغل ده بس هعمل ايه؟ وبيشجع نفسه اجمد كده يا هون انت عليك فلوس. وبتيجي واحده رايقه كده تخش قسم الملابس وتقلع على الملابس القديمه وتلبس الجديده، وبعد ما بتخرج من غرفه تغيير الملابس بيقول لها هون المفروض تاخدي الحاجات دي معاكي. فبترد عليه وتقول له وانت لازمتك ايه هنا، نظف وانت ساكت. وبتسيبه وبتمشي، وبيخش هون ينظف الغرفه، فبيتفاجئ انها نسي التليفون بتاعها مع الملابس القديمه. وبنرجع لسو ووري وهما في البريك بتاع الشغل، ويروحوا يقفوا جنب حديقه جنب الشغل. ووري بتقول له سو هاي ممكن اعرف انت عاوز ايه؟ فبيرد عليها سو بيقول لها انت بتتصرفي بطريقه غريبه جدا، انا حاسس انك بتتجنبيني صح ولا انا بيتهيألي؟ وبيسكت لحظه وبيكمل كلامه انا عاوز اعرف ان كان حصل مني حاجه غلط ممكن تعرفيني، انا مش عاوزك تظني فيا ظني مش كويس. تسكت وري شويه وبعدين بتقوله بسبب اللي حصل امبارح وانا محرجه جدا منك، كنت خايفه تكون افتكرتني بنت مش كويسه، وبالنسبه ليك انت ما عملتش اي حاجه تزعلني. وبتبتسم ابتسامه خفيفه. فبيرد عليها وري بيرد عليها سو انت مش متخيله انا كنت قلقان جدا ليكون حصل مني حاجه زعلتك، ومش عاوزك تكوني قلقانه من حاجه، انا ما ظنيتش فيك اي حاجه، وانا عارف انك كنت شاربه كتير، وبما اننا مش زعلانين مع بعض فبتمنى اننا ناكل مع بعض فتشوفي الوقت المناسب ليكي. بترد عليه وري خليها عليا المره دي انا مدينه ليك بواحده. وبيقطعها سو ويقول لها ايه رايك بعد الشغل؟ وبنرجع لهون وهو قاعد ماسك الموبايل بتاع العميله اللي نسيته وبيكلم نفسه انا هعمل ايه في الموبايل ده، اكيد صاحبتها ترجع تاخده. وبيبص في الساعه وبيقول الورديه بتاعتي قربت تنتهي ولازم اروح بعد الشغل للفرقه نكمل البروفات بتاعتنا، بس كان نفسي ارجع على البيت اخد دش على الاقل. ومره واحده بنسمع صوت الموبايل بيرن وبيرد هون الو. بترد عليه انا صاحبة التليفون انت مين؟ وبيرد هون عليه انا العامل اللي في المتجر، حضرتك نسيت تليفونك هنا. بترد عليه وبتقول له انا مش فاضيه خالص، هبعت لك العنوان ولما تيجي هحاسبك. وبيرد عليها هون زي ما نسيتيه تيجي تاخديه، انا مش دليفري ما تقولش الواد قبطان يعني. فبترد عليه بس لو اديتك 300 جنيه اكيد هتيجي، يلا ما تتاخرش. وبتقفل السكه في وشه وما بيلحقش يرد عليها. ولحد كده بتكون حلقتنا انتهت النهارده، ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناه، واشوفكم الحلقه الجايه، يلا سلام.